السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم في فيديو جديد، واليوم معنا طريقة جديدة لتفعيل الواتساب برقم أمريكي. طبعا برنامج برايمو اللي كان يعطينا أرقام وصار عليه مشاكل، طبعا اليوم راح جايب لكم حل لهي المشكلة. طبعا إذا كان عندكم عملته أول مرة على هاتفكم راح تعملوا ثاني مرة وثالث مرة ورابع مرة. طبعا طريقة سهلة كثير كثير، ما فيها أي صعوبة. طبعا أنا عندي حساب موجود الآن، عندي حساب يعني هاي رقمي موجود هون. راح نعمل طبعا مسح بيانات، خلينا نعمل مسح بيانات. هاي عملنا مسح بيانات التطبيق. ننتظر ثواني بس تا نعمل مسح للتطبيق، مسح بيانات. هاي مسح بيانات للتطبيق. طبعا لو رجعنا فتنا على البرنامج ممكن مرات يشتغل معنا، ممكن ما يشتغل معنا بنوب. هون بنروح بنحط اي اسم، بنحط هون كمان اي اسم، ال username، ال password مثلا. لو حطينا وحطينا هون sign up، مثل ما شفتوا هون بيحكي لنا انه في عنا مشكلة في ال IP تبعنا. بنرجع لبرنامج استنساخ التطبيقات. طبعا انا نسخت تطبيق برايمو. طبعا مثل ما بتشوفوا تطبيق برايمو بعدني ماني فاتحه البرنامج، بنضغط عليه. طبعا هنا بنعمل نسخ للتطبيق، راح يغير لنا ال IP اللي في الجهاز. طبعا نحط هنا على create account، وبنحط على اي اسم هنا، اسم ثاني، ال username، بعدها بنحط ال password، بعدين بنعيد ال password، وبعدين بنحط له sign up. ومثل ما شفتوا هيك انحلت المشكلة وراح أعطانا رقم جديد. طبعا بناخذ الرقم، نحط له نسخ، بنرجع من البرنامج وبنروح نختار واتساب جديد. هاي واتساب، طبعا بنضيف واتساب جديد، بنعطيه واتساب. بنحط الرقم هون، وبنحط رقم 1، وبنعطيه خيار اذهب. مثل ما عم بتشوفوا اعطانا الرقم، تم. نعطيه اتصل بي. طبعا ممكن البرنامج ما راح يعني يعمل اتصال غير تا نفصل الفيديو. طبعا الطريقة شغالة 100% وما عليها اي مشاكل. وطبعا هاي كان حل لبرنامج برايمو. ممكن تشوف اكثر من برنامج لاستنساخ التطبيقات. طبعا راح احط لكم رابط فيديو تحت بصندوق الوصف. طبعا انا راح افصل الفيديو بعد ما يخلص الخمس الدقيقة، عفوا راح افصل الفيديو واجيب لكم الكود وارجع لكم مشان تتأكدوا انه الرقم شغال. طبعا 50 36 اخر الرقم مشان تتأكدوا 100%. طبعا راح افصل الفيديو واجيب الرقم، اجيب الرقم السري وارجع لكم. طبعا رجعنا لكم بعد ما وصلنا الكود. طبعا هون اخر شيء اللي هو راح يعطينا طبعا 601124 اللي راح يفعل لنا هذا الرقم. طبعا 50 36 اللي حكينا لكم اخر الرقم راح يكون. والبرنامج تفعل 100%، ما في عليه اي مشاكل. طبعا تفعل معي 100%. طبعا مشان تتفادوا هاي الشغلة اللي صارت معي، طبعا انا فصلت الفيديو. ممكن انت تفوت على البرنامج يكون مفصول، بتفوت على البرنامج بعد ما تحط اتصل بي، مثل ما شفتوا هون اجتني مكالمة صوتية من يعني البرنامج نفسه على برنامج الواتساب. يعني شغال 100% وبدون أي مشاكل. ممكن تعملوا، يعني في كثير برامج لاستنساخ التطبيقات، ممكن تعملوا مرة ثانية نسخ لأي تطبيق. مثل ما شفتوا اشتغل الواتساب، يعني تعملوا أي نسخة لأي تطبيق. عندي هاي التطبيق راح أحط لكم روابطهن تحت هالفيديو بصندوق الوصف، أو راح أعطيكم فيديو تحت هذا الفيديو كمان يعني بصندوق الوصف. بتمنى يكون عجبكم الشرح لليوم. إذا كان عجبكم like للفيديو ومشاركة للفيديو، اشتراك في القناة، زيارة صفحتنا على الفيسبوك، تنزيل تطبيق القناة. بتمنى أنكم تدعموني. طبعا كان هذا حل لبرنامج برايمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.